وفين بقيتي يا طاطا بديعة؟ يا وهادي تحشيمتك يا طاطا بديعة، وهاد الشي ما تسوى يا طاطا بديعة، يا اللي قلبتي الفيستا. هكا شوفي سر غزات فيك السريعة، شي سريعة واخا انت كنتي حلقك كتخرجي حلقك قدام المحكمة، وانا شفتك وانت حدايا وانت حلقك خارج، ما كتعرفينيش انا مع سعاد، حيت انا الصورة ديالي ما بايناش في القناة، وكنتي جالسة حدايا واقفة حدايا وانت حلقك خارج، حلقك خارج على السريعة. وها انت، ها النتيجة، ها النتيجة. السلام الله عليكم اخواني اخواتي، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. باش نهضروا على طاطا بديعه، اش دارت ليها السريعة واشنو؟ ها هو دابا، ها انت شوفي دابا كلشي غيبدا يبان، وكلشي غيبدا يتفضح، وكلشي غيبدا يخرج الاسرار. راه بداو كيخرجوا الاسرار، بداو كيخرجوا لا الدفة، surtout الدفة ديال السريعة، حيت السريعة كلها ملعباهم على صبعها، على صبعها الصغير ملعباهم كاملين، لا صحاب المنصة ولا اللي معاها ولا اللي ماشي معاها ولا البنات كذلك اللي معاها حتى هما ملعباهم على الصبع الصغير. المهم خوتي العزاز، بالنسبة لطاطا بديعه، انتي بدا طاطا بديعه كنتي في الاول مع اختك، خرجتي حلقك على بنت اختك، وما خليتي ما ضربتي في بكريشه، ما خليتي ما جففتي بيه، وما خليتي ما قلتي عليه، وما خليتي وما خليتي. كنتي مع بنات اختك ديك الساعة، مع بنت اختك مع سعاد، شوية بغي قلبتي الفيستا، تناقشتي انتي والزروالي والله ما نعرف اش داك الشيء، كنتي مع الزروالي وتخرجي معاه وديري فيديوهات واللايفات وتغوتي وحلقك خارج. بعدا يا اختي انتي مرا كبيرة، لا داعي باش تبقاي تهضري بديك الهضرة قبيحة، لا داعي لا داعي لا داعي تبقاي تخسري الهضرة. انسان يحترم السن ديالو، يحترم وليداتو، ويحترم حفايضو، ويحترم راسو، جيرانو، اقارب ديالو. انتي هضرتك كلها خاسرة. المهم تناقشتي مع الزروالي والله الله اعلم، بغيت تقلبي فيستا ولا بغا بانت لك عاوتاني قلتي راه نهز القناة من جهة اخرى، انا نقلب فيستا، مشيتي عاوتاني قلبتي على لا مني تزوج بكريشه، انتي ديك الساعة قلبتي وليتي مع بكريشه. مني قبل ما يتزوج كان ما عنده وليداتو سعاد وهذا، مني تزوج بكريشه زدتي واحد شوية مع بكريشه مع سعاد، شوية قلبتي الفيستا وليتي مع بكريشه، وليتي معاه تخرجي حلقك وتعايري في بنات خوك وتضربي في بنات خوك والاسرار د بنات خوك، ما خليتي فيهم ما يسوى، ما خليتي فيهم ما يتقال. الا كان هما حمقين انت كوني مولات العقل، الا كنا هما مسطين انت كوني مولات العقل، ماشي انت تخرجي تضربي في بنات خوك وتضربي في خوك وتضربي في مرات خوك وتضربي ضربتي في اختك بعراويه، ما خليتي ما قلتي فيها. المهم هادشي كله على قبل الادسنس، وفي هاد l'âge هذا وفي هاد السن، يا تحشيمتك يا تحشيمتك السريعة اليوم بهدلات بيك، اليوم بهدلات بيك. راني جاياكم الهضرة خوتي. المهم خرجتي كتضربي في بنات خوك على قبل الادسنس وعلى قبل تباني وبتباهاي وبغيتي وبغيتي. المهم ما علينا شوية، المهم بقيتي كتضربي في بنات خوك، بقيتي كتضربي في القنوات اللي مع بنات خوك، وبقيتي المهم ما خليتيه شوية وليتي مع الرباله، وواحد الوقت دابستي مع الرباله ودابستي وليتي مع الرباله وليتي مع بكريشه وليتي مع السريعة. السريعة لعبت عليكم الصباع الصغير قلت لكم. المهم اخوتي يا حبابي، هاد الشارفه حتى هي انا تقلبت على سعاد، السريعة قلبت عليها الفيستا. دابا ما بقات لا معاها هنا لا معاها هنا، حيت راه قطعات الوراق مع بنت خوها، راه تقبات الورقة. ملي رجعت دخلت فيهم طالو عرض وخسرات الهضرة وعايراتهم، ما خلات فيهم غير اللي صلاح اللي يسوى واللي ما يسرى. كي تيقولوا اللي ما يشتري يتفرق، وليتي مع الشيطان على حبابها اللي ما عندها تصيله لا فاميله. شوية عاوتاني دابا قلبتي الفيستا على السريعة، دابا ما بقيتي لا هنا ولا هنا. ودابا شنو كتقول؟ انايا مع الرباله، يعني ما بغيتش تخسري الرباله، قلتي بلا ما نخسر كلشي، خسرتي السريعة، خسرتي سعاد، خسرتي القنوات، خسرتي راه بقى مع الرباله، على الاقل كتشكري في الرباله. اوكي، خرجت الشيط على حبابها اليوم. شنو قالت؟ قالت لك واحد النهار قدام باب المحكمة قلتي لها اجي عافاك وقفي معايا وهضري وقولي لهم راني انا راني قلبي صفا من جهة طاطا بديعه، راه بديعه قالت لك اوكي. خدمتي انت الكاميرا بليتي كتهضري وهي مشات في حالتها وخلاتك. قالت لك مشيت في حالتي وخلي مشيت تنقضي شغالي. قالت لك انا كنسى وما كنسامحش. شوفي هاد الشيط على حبابها. قالت لك انا كنسى وما كنسامحش. واحد la vidéo شحال هذا قالت انا باقا كنعقل هاد الكلمة هادي. قالت لك انا عنيدة، عنيدة هذيك البقه. اللي كتمص الدماء، هذيك دايرة بحال الزومبي مصاص الدماء. ايوا فين بقيتي انت يا طاطا بديعه؟ فين بقيتي دابا؟ اش من دابا؟ فينش من ايك بدا؟ انت السريعة، انت كنتي حلقك خارج. انا كنت نشوف باب المحكمة حلقك خارج، وتعايري وتسبي في الزروالي وتسبي في سعاد وتسبي في القنوات وتسبي هنا وهنا، وانت مع بوكريشه ومع السريعة، والسريعه عطاتك علاش تعقلي. شوفي الجواب اللي جاوباتك هذا النهار، شوفي واخا دابا عاد خرجتي كتقولي لها وحقا وفين بنات خوك وحقا. دابا عاد ولات تبان لك فينا هي بنت راجلك، فينا هي البنت اللي خلالك بكريشه امانه. دابا عاد ملي كنتي كتدافعي كنتي كتقولي بعقلهم والبنات 100 راجل، وكنتي كتقولي السريعة لالات العيالات، كنتي كتقولي السريعة ردات بكريشه راجل وردات وفعلات له وتركات له. دابا ما بقاش هادشي، صافي كان ديك الساعة غير صباغه. راه شوفي، راه انسان معاك ما معاكش ما معاكش، بلا ما تبقاي تدوخو علينا. دابا عاد رجعت حقا سميتو كتقولي على البنات، كتقولي على الروباله، كتشكري الروباله وكتشكري. دابا شوفي طاطاهم بديعه، انتي اصلا فمك خاسر، خسرتي مع اختك، ما خليتي ما قلتي في اختك، ما خليتي ما جففتي بيها في اليوتيوب على البعراويه، وهي كانت مرة كتجاوبك. واش نتوما كنتم متفقين متفاهمين؟ قلتي لها غنعايرك ونسبك ونفعل لك ونترك لك، قالت لك سيري امي بحرك ديري اللي عجبك. طلعتي قناتك بالمعيور والسبان والاهانة. دابا انت فرحانة بداك الدرع اللي جاك، باش جاك داك الدرع؟ بالهضره خاسرة، الهضرة طايحة. دابا عاد خرجتو كتعيبوا في السريعة، عاد خرجتي دابا عاد بانت لك السريعة حيت قلبتي عليها الفيستا، حيت السريعة ضحكات عليكم، حيت السريعة ما عطاتكش وقت، حيت السريعة ما كانش كتسويه لك قدام باب المحكمة وانتي خارج حق حلقك خارج، وانتي تعايري وانتي تسبي وانتي تهيني وانتي وتقولي الله يعطيني معكم الحبس، الله يعطيني معكم الغرق. واو دابا شنو صورتي؟ فين بقيتي ملي خرجت السريعة وقالت لك انت قلتي لي يا صوري معايا، وقالت لك واخا، وطلقتي الكاميرا وزادت وخلاتك. السريعة ما كتعطي فرصة لحتى شي حد ملي كتخرج من المحكمة، ما كتعطي فرصة لحتى شي واحد، كتجي حتى لاخر لحظة الوقت اللي غيتحل الباب ديال المحكمة كتدخل، ومني كتسالي الجلسة كتخرج وكتركب في الطوموبيل وكتفيو، ما كتعطيش فرصة لصحاب القنوات اللي كيجيو باب المحكمة، ما كتعطيش فرصة لصحاب القنوات تعبر معاهم، تصور معاهم، تهضر معاهم، تعطيهم مستجدات، تعطيهم الحقائق، تعطيهم اللي كاين. ولكن عبرات عليكم، هذا هو سركم. علاش؟ حيت نتوما كيصحاب لكم السريعة راها سهلة، عبرات عليكم، ضحكات عليكم، لعباتكم على الصبع الصغير. خوتي العزيز، هنا غنسالي معكم la vidéo حتى الفيديو الجاي.